السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير اخواتي. اليوم غنشارك معكم واحد لاكلاص اللي كيجي رائع وبحجم عائلي. كما كتعرفوا سخن الحال بغينا شي حاجه اللي تبرد لنا العطش. تابع معايا المقادير وطريقه التحضير. هنا اخواتي بالنسبه للمقادير فغنحتاجوا واحد نصف لتر ديال الحليب. نصف لتر ديال الحليب يكون بارد مزيان. ونحتاجو 100 غرام ديال غبره او بودره شانتيي من فئه 100 غرام. ونحتاجو واحد البسكوي نقطعو على هذا الشكل هذا، بسكوي واحد راه كيدير غير درهم. وواحد قليل من الشوكولاط الاسود حتى هو مقطع مربعات، وكيبقى الاختيار ديالكم في اي نوع بغيتو من الشوكولا، كاين الابيض وكاين الاسود. غنحتاجو معلقه كبيره ديال العسل، الا ما كانش العسل تقدروا ديروا تعوضوه بسكر كلاصي. ونحتاجو فول سوداني مهرمش محمر ومهرمش. هنايا غناخذ واحد 2 الاكياس ديال فلونكا من فئه 8 غرام في المجموع. اي نوع من النكهه بغيتو ديال الكراميل. وغنحتاجو فلون كراميل 2 العلب وبودره ديال الحليب. غادي نضعو البودره ديال الشانتي في العجانه او اي اناء بغيتو ديروا فيه. الا كان عندكم طراب الكهربائي تقدروا تحضروا الطراب الكهربائي، فانا استعملت العجانه. هنا غادي نضيفوا ديك المعلقه كبيره ونص ديال بودره الحليب، فهي كتجيبو خاطر وكتجيبو زوين، تعطيه واحد المذاق رائع. الا كانت متوفره بطبيعه الحال، ما كانت متوفره فلا داعي. هنا غنحتاجو واحد 2 الاكياس ديال فلون كراميل واي نكهه كما قلت لكم بغيتو. كل كيس فيه 4 غرام، في المجموع 8 غرام. كنفرغوه مع البودره والحليب، المكونات اللي درنا يعني سهله ماشي شي حاجه كثيره. غادي نضيفو عليه دوك نصف لتر ديال الحليب، وكما قلت لكم الحليب يكون بارد باش يطلع لكم لا كريم. غادي نجيب داك العلبه ديال دانيت او فلون كراميل اي نوع بغيتو، فغادي نفرغوه هنايا مع المكونات الاخرى. انا هنا اختاريت 2 العلب. فكاين هذا الكراميل وكاين ديال الشوكولات، والا ما بغيتوش ديروا كريم كراميل تقدروا تعوضوه بنسلي كراميل. هنا غادي نضيفو ديك المعلقه كبيره ديال العسل، كيبقى الاختيار ديالكم. الا ما كانش العسل تقدروا تضيفوا سكر كلاصي. انا ما كثرتش بما ان عندنا الشوكولاط والبسكوي فاكتفيت. هنا راني درتو في العجانه وكنخلط الخليط ديالي مزيان. خاص الكريمه حتى تطلع بالنسبه الطريقه غادي ديروا الاول تبداو بشوي بشوي نتوما كتطلعوا في لا فيتيس ديال العجانه هكا باش تطلع لكم الكريمه مزيان. ما تمشيوش مباشره نيشان للجهد، نمشيو تدريجيا، 1 2 3 صافي. ونخليوها تطلع علينا الكريمه.
هنا بعد ما طلعات كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي الكريمه واقفه. غادي نضيفوا عليها داك البسكويت وداك الشوكولات ونضيفوا عليها قليل من كاوكاو مهرمش ونخليو الباقي للتزيين. غنخلطوا داك المكونات مزيان. بالنسبه للمول اللي غادي ندير فيه هاد الكريمه، فانا اختاريت هاد المول الدائري. فاي نوع من المول بغيتو تقدروا ديروه، وكديروا ليه داك فيلم اليمونتير هكا، ومن بعد كتفرغوا ديك الكريمه فيه وكتبقاو توزعوها مزيان في الجوانب وتسرحوها باش كتجيكم متساويه. صدقوني كتجي رائعه ولذيذه بزاف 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 عن تجربه، لان شي حاجه في المنزل وبمكونات تتعرفي شنو درتي فيهم، فكتجي رائعه بطريقه سهله وحسن ما نشريوها من برا. كنعرفوا شنو كنوجدوا لوليداتنا. يعني مكونات راهم ساهلين واقتصاديين، يعني تقريبا 20 درهم راه دايره ليك كلاص عائلي بهذا الحجم هذا وزياده. شي حاجه كتحمر الوجه هكا، يعني ديروها حتى لضيافكم الا جاو عندكم. فدابا حال السخان كنقلبوا على شي حاجه اللي تبرد لينا العطش ديالنا. هنا بعد ما قديتها انتما كما كتشوفوا داك الفول السوداني اللي بقى لينا هو باش غادي نزينوها من الفوق. وهنا كيبقى كما قلت لكم التزيين على حساب الاختيار ديالكم. تقدروا تعوضوه باي نوع من المكسرات، بالنوكا مثلا ديال الكاوكاو او نوكا ديال اللوز او نوكا ديال الجوز ولا الكاجو، اي نوع من المكسرات نتوما بغيتو. فانا هنا اختاريت غير الفول السوداني وقبضتو حمرتو وهرمشتو، ودابا راني كنزين به لاكلاص ديالي، فكيعطي واحد المذاق رائع ولذيذ بزاف. صافي دابا راني غادي نديرها في المجمد مده 4 ساعات حتى 6 ساعات، ولا بغيتو تخليوها حتى ليله كامله. هنا كما كتشوفوا اخواتي بعد ما وجدت لينا الايس كريم ديالنا او لاكلاص، زيناها بالشوكولات، خطوط شوكولات وداك سيجار بسكوي سيجار وشي نوع ديال الشوكولات نتوما بغيتو. ودوك الطريفات اللي بقاو لينا من لاكلاص حتى هما قبضتهم جمدتهم ودرتهم على هذا الشكل. ديك الشاطليه من لاكلاص درتو هكا على شكل مربعات وزينت به لاكلاص ديالي. كنتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. كنتمنى يا ربي نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو اخواتي ما تنسوناش من اللايك والاشتراك والبارطاج من باب التشجيع. جزاكم الله خيرا، والى فيديو اخر بحول الله تعالى. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله.